المصادر المعتمدة في توزيع شتائي الزيتون للنواب المحترمين فاطمة الكحيل، عبد العزيز الشرايبي، الحسن عراب، عمر خفيف، إبراهيم الناموسي، عبد الله غمير، ومحمد أرباط من فريق اتحاد الحركة الشعبية. تفضلي سيدة النائبة. شكرا سيد الرئيس. غير ما تغيرلوش المكان. شكرا سيد الرئيس. قال تعالى: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. سيد الوزير، سيدات النائبات المحترمات، السادة النواب المحترمون، سيد الوزير، من بين الإجراءات اللي دارت الحكومة في إطار التنمية المبادرة الوطنية للتنمية البشرية عملية التشجير، وأخص بالذكر التشجير بالزيتون. هاد الشتائل ولا هاد النخلة ديال الزيتون سيد الوزير تخص بالخصوص الفلاحين الصغار اللي تشبتوا بالارض ديالهم وما هاجروش للمدن ويخلقوا لنا مدن الصفيح اللي كتعاني الحكومه من العلاج ديالها. هاد العمليه ديال التشجير بالزيتون سيد الوزير حنا كنتوخاو منها دعم الانتاج ديال الزيوت بزيت الزيتون اللي عندها اقبال وفوائد صحيه اللي كيشهد بها العالم، وكنطمحوا باش تكون عندنا واحد الجوده عاليه تحمل جوده المغرب الذي كان دائما ونتمنى ان يبقى حاضرا في الساحه التجاريه الدوليه في اطار العولمه. ولكن سيد الوزير، هذه المأموريه ديال توزيع الشتائل على الفلاحين كما نمارسها يوميا في المناطق القرويه النائية الفقيرة أو المفقرة كتمر في واحد الظروف اللي في تقديرنا المتواضع في حاجة إلى نوع من التأطير والمراقبة. وبالتالي سيد الوزير نسائلكم عن استراتيجية ديال المراقبة ديال هذه العملية التوزيع بمعية الوزارة الوصية على الجماعات المحلية، لأن لرؤساء الجماعات المحلية والقروية دور كبير في توزيع هذه الشتائل. شكرا سيد الوزير. كلمة لكم سيد الوزير الجواب. بالفعل كما قالت السيدة النائبة المحترمة، وضعت الوزارة مؤخرا برنامجا طموحا يهدف إلى الاستغلال الأمثل للأراضي الزراعية من خلال حث الفلاحين على اللجوء إلى الأشجار المثمرة، ماشي غير الزيتون والخروب وزراعات أخرى بديلة للحبوب. الصوت السيد الوزير يقرب منك. وفي هذا الصدد وانطلاقا من الموسم الحالي تم إقرار إعانة تعادل نسبة 80% من ثمن اقتناء الأغراس بالنسبة لأشجار الخروب والتين والرمان والكرز والمزاح والزيتون، إضافة ما هو معمول به بالنسبة لأنواع أخرى كأغراس اللوز والجوز والبيستاش. وموازاة مع هذه الإعانة يستفيد قطاع الزيتون كذلك من منح للاستثمار تتراوح قيمته ما بين 1800 درهم للهكتار للمغروسات البورية، وهذه الإعانة تصل حتى في الاستثمار تصل كذلك إلى 2600 درهم لهكتار للمغروسات المسقية. وفيما يخص المساطر المتبعة لاقتناء الشتائل وتوزيع الفلاحين فإنها تتم وفق النصوص القانونية المنظمة لهذه العملية طبقا للتوجيهات التقنية الموضوعة من طرف الوزارة في هذا الميدان. وكذا يتم تحديد برنامج التشجير بعد استشارة ميدانية تهدف مختلف المناطق وتأخذ بعين الاعتبار حاجية الفلاحين
وكذا المؤهلات الطبيعية، هذا الشيء أساسي كذلك لكل منطقة، حيث يتم تحديد حصص خاصة بكل منطقة تدخل في نفوذ المديريات الإقليمية للفلاحة، وأخرى تهم نفوذ المكاتب الجهوية للاستثمار بحال لوكوس اللي جات السيدة نائبة الإقليم ديال هذا. كما يرتبط هذا البرنامج بطبيعة الحال بالاعتمادات المالية المخصصة لهذا الغرض، ويتم اقتناء أغراس مختلف أنواع الأشجار المثمرة في إطار الصفقات. هذه الصفقات طبقا لمقتضيات المرسوم رقم 2/98/482 المتعلق بتحديد شروط واشكال ابرام صفقات الدوله. راه كاين قانون فات سميتو ابيل دوفر والمارشي والى غير ذلك، وهكذا بعض المقتضيات المرتبطه بمراقبتها وتدبيرها. وتتم مختلف مراحل العمليه منذ الاعلان للعرض المفتوح وحتى الاعلان عن النتائج في جلسه علنيه في شفافة تامة والتزام كامل بالنصوص القانونية في هذا الشأن. وقد تم التوصل بالنسبة للموسم الحالي بما يناهز 20 ملف ترشيح، تم قبول 16 منها. وبالنسبة لتوزيع الشتائل فإنه يتم من خلال نقاط للبيع تحدد لهذه الغاية على مستوى مراكز الأشغال الفلاحية ومراكز الاستثمار الفلاحي، ويتم هذا التوزيع تدريجيا حسب الطلب المعبر شكرا سيد الوزير. وشكرا سيد الرئيس. وكان إضافة أخرى سيد النائب لبحتهم. بعد ثواني تفضل. سيد الوزير على الجواب ديالكم اللي واسع وعريض. في هذه المناسبة سيد الوزير لابد من نوهوا بالمجهودات اللي كيقوم به المكتب الجهوي للاستثمار الفلاحي باللوكوس بمنطقة عرباوة وواد المخازين، إلا أن هذا المجهود سيد الوزير في حاجة إلى دعم، لأن الحاجة للشتائل لا زالت كبيرة وكبيرة جدا، وهذه هي الوسيلة الوحيدة في نظرنا للتنمية البشرية الحقيقية وسياسة القرب. ولكن السيد الوزير خصكم تعرفوا بأن رغم الصفقات ورغم القوانين المنظمة، نقول لكم على سبيل المثال لا للحصر بأن في عرباوة تشراو ب 12 دراهم للزيتونة، وفي الصفقة كانت الثمن محدد بالنسبة للكوس 8 دراهم ونص. ثواني سيد الرئيس. وبالنسبة للعمالة 9 دراهم ونص، 3 دراهم زايدة على الصفقة بزاف السيد الوزير. وبالتالي نطالبكم بإيفاد لجنة لتقصي الحقائق كيف تم ذلك، لأن هذا يتم على ظهر الفقراء. واضح فهم السيد الوزير. وتحرك تفتيشية العامة ديال الوزارة، وبالتالي تنسيق مع الوزارة الوصية على الجماعات، لأن كما قلت سيد الوزير للرئيس دور سياسي محض في توزيع هذه الشتائل.